عماد مصطفى إلى أخي وصديقي الصدوق عماد مصطفى. يا خيرة الأصحاب والخلان، يا بسمة في وجه كل زمان، يا صاحبا لا أستطيع فراقه وكأنه قلب بصدري ثاني. مهما فعلت فأنت مني في دمي، باق لدي وكل شيء فاني. وإذا غضبت فدا لأنك غيرهم، ما هان منك كبير منه أعاني. وهموا بأن قد تفرق شملنا، وغدا رفاق الأمس كالخصمان. فإذا رأيت اليوم منهم دهشة وتعجبوا وتبسمت شفتاني، فاسكن قليلا ثم خبرهم وقل لست كغيري عنده إخواني. في العام 1979 ميلادية هاجر عماد إلى النمسا، تاركا خلفه في قاهرة المعز حياة عامرة بالذكريات. ذهب هو وترك شاعرنا وحده يرشف كأس الذكريات ويكتوي بنار الفراق. وكانت هذه الكلمات: قلبي عليك تأسف وبكاء، والعين فارق جفنها الإغفاء. ما كنت أدري أن هجرك تاركي في لجة تلهو بها الأنواء. قد كنت لي خير الصديق محبة، تحنو علي إذا عراني داء. أكذا يهون عليك قلب مخلص، وتهون أيام هنا ووفاؤه.